تضر الشعوب جماعات وأحاد المعاصي. صلى الله أن يعينهم على التمسك بما هم عليه من التوحيد والخير. فما بقي لنا شيء أهل الإسلام إلا هذه الدولة تتكلم بالإسلام، ليس معنى الدول كافرة، لا والله الحمد لله نحن أبعد، لكن نتكلم عن الخير الموجود والذي لا يزال الصوت يرفع به ويذكر الخير. فما بقي لنا شيء، والعوام إذا جلست معهم يضيق صدرك في هذه الدولة وما تدري ما تقول لهم وما يفهمون، ما يرون للمعاصي. المعاصي في كل الدولة يا جماعة، ما هي في الدولة هذه. اذكروا لهم شيء من الحسنات بس التي عندهم، لا كيلوا عليهم فوقك، فعلوا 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 فعلوا. تجي طالب علم نعم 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 إلى متى نعم نعم. يا أخي اذكر حسناتهم، يذكر السيئات. اذكر يا جماعة اتقوا الله، نحن نقر بالمعاصي الموجودة عندهم ولا ندافع عنها، لكن يا جماعة هاتوا لنا دولة مثلها لا زالت على شيء من الخير وبقايا الخير. نسأل الله العافية. تعين الجميع، عرفوا لها المعروف وادعوا لها بالخير والصلاح، أن الله يصلح ولاة أمورهم. هذا ديننا ومنهجنا، الدعاء لولاة الأمور بالصلاح ديننا ومنهجنا. شاء هؤلاء المبتدعة أم أبوا، قالوا عملاء ولا قالوا شياطين. ديننا ومن مبادئ ديننا وأسس الدين الدعاء لولاة الأمور بالصلاح وطاعة ولاة الأمور. وأئمتنا يقولون لو كانت لي دعوة مستجابة عند الله لجعلتها للوالي، لولي الأمر، ما سيجعلها لنفسه، لأن صلاحه صلاح الرعية. ونحن ندعو لهم أن الله يصلحهم، أن يعينهم على ما هم عليه، وأن يجنبهم الفتن ما ظهر منها وما بطن، وأن يرزقهم البطانة الصالحة التي تعينهم على